السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله هنبدأ نشرح فيه التمارين الخاصة بالرياضيات المتقطعة. صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. أنا أم عمر، ورقة وقلم ويلا نبدأ. هنا بيقول لي use truth table to verify these equivalences، يعني استخدم جدول الحقيقة. هو هنا حدد لك هتستخدم ايه علشان تثبت ان كل جملة من دول بتكون صحيحة. أول جملة بيقول لك ان P and true دايما بتكافئ ال P. طيب ده قانون المفروض ان انت تكون حافظه. طيب اول حاجه هعمل الجدول. انا عندي كام حدث؟ ما عنديش غير حدث واحد بس اللي هو بي، ما عنديش غير حرف انجليزي واحد. هتقولي تي، لا، التي ده معناها ترو، يعني دايما ترو، يعني انت هتاخد البي تعمل لها اند مع ترو. طيب البي ليها احتمالين، يا اما بتكون ترو او فولس. طيب والترو هي ما فيش غير ترو، هنعمل لها ايه اكتر من كده؟ هي ترو فقط. طيب هنعمل لهم ايه؟ هنعمل لهم اند. هو قال لي هنا علامه الثمانية الشريره هي الاند. طيب true بتاعتي true. طب false و true مجرد ظهور الفولس بتاعتي false. طيب ايه ملاحظه؟ انا ملاحظ ان الجدول او هذا العمود مماثل او مطابق لهذا العمود، فده معناه احنا فعلا حققنا الاجابه. مش هنا P and true كافئت ال P؟ يبقى احنا كده خلاص خلصنا السؤال. طيب ممتاز، يلا بينا نشوف السؤال رقم P نفسه بالظبط، ولكن هنا P اور الفولس. بي اور الفولس بتكافئ البي نفسها بالظبط. البي ليها احتمالين، يا اما ترو او فولس. الفولس هو حاجه واحده بس اللي هي فولس او فولس. هعمل ايه؟ هعمل اور. مين الاور؟ هو الدكتور الطيب. مجرد ظهور ترو هيعطي ترو. طب اول واحده ترو وفولس هتعطي ترو. طيب هنا فولس وفولس هتعطي فولس. طيب ملاحظ ايه؟ ملاحظ ان عمود البي هو عمود البي اور الاف او البي اور الفولس، يبقى ده معناه فعلا ان هما متكافئين. طيب السؤال اللي بعده P and false بتكافئ الفولس. P and false بتكافئ الفولس اهو. P والفولس، البي true false والفولس مفيش اختيار غير الفولس. طيب هنا بيقول لي ان P and false ده مين الان؟ الدكتور الشرير. طيب true وفولس بتعطي فولس، فولس وفولس بتاعتي فولس، يبقى انا كده فعلا حققت اللي هو طلبه. اللي هنا الاجابه اللي انا جبتها بتكافئ عمود الفولس. هنا فولس فولس وهنا فولس فولس، فانا كده خلصت السؤال. السؤال اللي بعده عايزك هنا تطبق او تحل ان P or true. P or true بتاعتي true. P or true بتاعتي true. احفظها كده يلا. يبقى هنا عندي ال P ليها برضو نفس الاحتمالين true او false، وهنا هعمل لها or مع true. true بتاعتي true. طب false و true برضو بتاعتي true. يبقى هنا الإجابة مالها بتكافئ مين؟ بتكافئ ال true. طيب هنا سؤال رقم E. سؤال رقم E بيقول لك ان P or ال P بتاعتي P. P or P بتاعتي P، نفس الكلام P and P بتاعتي برضو P. طيب يلا بينا. هنا P واند بي، يعني ايه بي اند بي؟ يعني بي نفسها برضو اهي ترو فولس. طيب ترو تعطي ترو، فولس وفولس هتعطي فولس، يبقى انا كده خدت البي مع نفسها. ركز، البي مع نفسها. طيب هنا برضو نفس الكلام، انا هعمل البي مع نفسها هعمل لها اند، يبقى هنا ترو وهنا فولس. هكررها لنفسي تاني عشان ابقى عارف انا هعمل ايه. طيب ترو بتاعتي ترو، طب فولس وفولس بتاعتي فولس، يبقى فعلا الاجابه هنا بتساوي كام؟ هنا true false وهنا true false، يبقى الاتنين دول متكافئين. ال P بتكافئ ال P and ال P. هنا السؤال رقم 2 جه في كويز قبل كده، والطلبة اتلخبطت الصراحة فيه. ليه؟ لأن الطلبة متعودة دايما P and مثلا Q، دايما متعودين على كده، فتروح تعمل بقى هنا 4 وهنا 4 احتمالات وتشتغل ويلا بينا وخدنا الدرجة، ويطلع يقولي احنا قفلنا الاختبار، ولكن هما بالفعل هما ناقصين. ليه؟ لأن السؤال ممكن ما يجيش بالشكل ده، ممكن يجيلك كده P and نفي P. هنا انت هتشتغل على الحدث ونفسه، فهنا برضو نفس الكلام، هو شغال على الحدث ونفسه. فركز، هو كاتب لي نفس الحرف ولا مغيره؟ طبعا الإجابة هتختلف لو أنا عندي هنا P ونفي Q، دي غير دي خالص، انتبه. طيب هنا بيقول لي show that إن نفي ال P and P are logically equivalent، يعني انت عاوز تشوف ده وده الاتنين متكافئين. طيب اول حاجه انا عندي البي ما عنديش غير حرف واحد، يبقى انا عندي احتمالين، اما ترو اما فولس. طيب نفيه، انا عندي هنا نفي بي صح، يبقى هنا نفي البي التي هتصير اف والاف هتصير تي. طيب جميل، بعد كده يبقى انا كده حليت ده
وحليت اللي داخل الاقواس. بعد كده قال لي انفي تاني، بس انا هنفي مين؟ هنفي اخر عمود، هذا العمود. خلاص هنفيه، يعني true هتصير false وtrue هتصير false، سوري الفولس هتصير true وtrue هتصير false. هتلاحظ ايه؟ هتلاحظ ان هذا العمود يكافئ هذا العمود، يعني ال P بتكافئ نفي ال P. قلنا النفي تصير اثبات. طيب يلا بينا نشوف سؤال رقم 3. هنا بيقول لي use truth table to verify the commutative. في ناس مش بتعرف تقرا انجليزي، دي اسمها commutative laws. ايه هو commutative laws؟ اللي هو قانون البدل، ان انا ببدل. طيب ما علينا، هنا عندي اول سؤال بيقول لي ان P or ال P بتكافئ ال P or Q، يعني خدت ال P جبتها هي التانية، بدلت جبت ده مكان ده. عادي؟ عادي. فين؟ في حالة ال or او ال and، الدكتور الطيب او الدكتور الشرير. طيب يلا بينا نحل اول حاجة اللي هي P or Q. P or Q. خلاص انا عندي كام حرف؟ عندي حرفين P و Q، تمام، عشان في ناس بتلخبط تقول لي P وده برضه B. في ناس للاسف ضعيفة في الانجليزي فمش عارفة الفرق بين الحرفين. طيب اول حاجة هنا عندي كام احتمال؟ بيكون عندي 4 اختيارات. بنمشي الاول true false والكيو هنمشي واحدة واحدة. هنا true false. في ناس بتتلخبط في الكلام ده. طيب جميل. هعمل P or Q اهو، P or Q. هعمل ايه؟ هنا هعمل لهم اور. مين هو الاور؟ هو الدكتور الطيب. هاخد هذا العمود مع هذا العمود هعمل لهم اور. طيب true تصير true false تصير true، false وtrue تعطي true. الاتنين false لا، ساعتها هيقول لك خلاص انت هتاخد هنا false. طيب ممتاز. هاخد هنا Q or P، الكيو او البي، يعني انا هبدأ من هنا. هتفرق معايا؟ لا مش هتفرق معايا. برضو هنا true وtrue تعطي true، false وtrue تعطي true false تعطي true، false ساعتها برضو هتعطي false. طيب بعد كده يلا نشوف الجزء اللي بعده. هنا P and Q وهنا Q and P. يلا بينا P and Q نفس الاختيارات او نفس الاحتمالات P و Q، يبقى انا عندي 4. لازم اعمل كده 1 2 3 4. طيب جميل. هنا قلنا true false false. دي ثابته، حاجه ثابته انا حافظها. طيب يلا بينا. هاخد ال P and Q، ال P والQ هعمل لهم and. مين ال and؟ الدكتور الشرير. true انت حالل الاتنين واجب هتعطيك true. طب true false لا، مجرد ظهور الفولس بتعطي false، مجرد ظهور false بتعطي false، مجرد ظهور false بتعطي false. طيب بعد كده انا عاوزه Q and P، يعني ابدأ لي الاول من الكيو. طب ما هي ما احنا عارفين ان هي خلاص. فبرضو true false نفس الحاجة، فنفس العمودين اهم، فده معناه ان هما متكافئين. هنا برضو السؤال رقم 4 بيقول لي use truth tables to verify the associative laws. ايه ال associative laws او ال associative laws؟ اللي هو قانون بيكون عندي 3 حاجات او 3 عمليات، 3 حاجات 3 حروف عندي او 3 جمل عندي، ببدأ ان انا ابدل بينهم، اخد اول 2 مع بعض او اخر 2 مع بعض. طيب جميل. او لو انا مش عارف اقرا الجمله دي، روح طبق لي التروث تيبل عشان يعني اوضح الجمله اللي عندي دي صحيحه، او اوضح ان ده بيكافئ ده. طيب هنا عندي P or Q or، وهنا عندي الار. خلاص. طيب اول حاجه قلت لك عندك كام حرف؟ ببدا السؤال كده اسال نفسي عندي كام حرف؟ 1 2 3، 3 حروف صح؟ يبقى انا عندي 1 2 3 اللي هو P و Q و R. طيب بما انهم 3 حروف فبيكون عندي 8 اختيارات. بجيبها ازاي؟ بتكون 2 أس n. يعني انا لو عندي هنا 3 حروف يعني 2 أس 3 بتساوي 8، فهنا انا عندي 8 اختيارات او 8 احتمالات. بتمشي ازاي؟ اول 4 وبعدين اخر 4. الاربعه الاولانيين true والاربعه التانيين false لو حد بدل غلط. خلاص. طيب هنا الكيو اول 2 true بعدين 2 false، 2 true و2 false. الار هتصير true false. لين هنا كده انا حافظهم، ملهاش علاقه بالسؤال اصلا، دي حاجه انت ديفولت انت بتحطها. طيب اول حاجه هنبدا نحل مين؟ هبدا احل الجزء ده. خلاص. هنا P or Q ببدا باللي داخل الاقواس الاول، هبدا باللي داخل الاقواس P or Q. حدد العمود اللي انا هستخدمه، هستخدم هذا العمود مع هذا العمود. هعمل لهم ايه؟ هعمل لهم or. الأور هي الدكتور الطيب. طيب هنا true والtrue هتعطي ايه؟ هتعطي true. طيب وهنا true وtrue اصلا من غير وفر وقت الاختبار، اول 4 true يبقى لازم اول 4 هنا بtrue. طيب الاربعه التانيين false صح؟ ما تبصش هنا بقى، انما هبص فين؟ هبص هنا true وtrue هتعطي true اهو. طب الاتنين الاخرانيين false، يعني false وfalse، فاكيد الاجابه هتكون false. طيب كده انا حليت هذا. روح اعمل له or مع الار، روح اعمل له اور مع الار. يعني انا هاخد ده اعمل له اور مع الار،
طيب بالراحة بقى كده علشان نشوف احنا هنحل مين مع مين. مجرد ما انت تحدد العمود صح فانت بتحل صح. هستخدم هذا العمود مع هذا العمود، خلاص. ليه؟ لان انا عندي القوس مع الار. هعمل لهم ايه؟ هعمل لهم اور. يبقى هنا P or Q، بعدين هعمل لهم اور مع الار. طيب هنا اول كام واحدة؟ 1 2 3 4 5 6 true، فبالتالي اول 6 هيصيروا معايا true. بالراحة كده عشان توفر وقت الاختبار. طيب بعد كده هبص هنا false صح؟ طب false وهنا true هتعطي true. طب هنا false وفولس، لا، اذا الاجابة هتصير false. كده انا حليتها باسرع طريقة مطلوب منك ان انت تحل بسرعة في الاختبار. طيب كده انا حليت ده، ولازم كده اشوف العمود الازرق ده، يعني يكون معاك الوان كده لون في الاختبار، خلاص. طيب يلا بينا نشوف الجزء الطرف الايمن. طيب الطرف الايمن برضو لازم ابدا باللي داخل الاقواس. هنا اللي داخل الاقواس Q or الار. Q or الار، حدد العمودين اللي انت هتستخدمهم. Q مع الار. طيب هعمل لهم ايه؟ هعمل لهم اور اهو. طيب هنا هعمل ايه؟ هعمل اور. يبقى انا اول 2 ترو، فهتصير هنا اول 2 ترو. طيب بعد كده هنا ترو تعطي ترو. بعد كده الاتنين دول فولس، هنا فولس وفولس، فبالتالي تعطي فولس. الاتنين هنا ترو وهنا ترو، اذا هنا عندي ترو وترو. طيب هنا فولس وفولس، طب فولس وترو تعطي ترو، طب فولس وفولس تعطي فولس. طيب كده انا حددت، جبت اول او حليت اللي بداخل الاقواس. المفروض ان انت تعمل له اور مع البي. يبقى انا هاخد هذا العمود هعمل له اور مع مين؟ مع البي. فين البي؟ اهي، هي دي البي. طيب هبدأ ان انا احلهم اهو، بي اور كيو اور الار، دي هحلهم مع بعض ده مع ده. طيب وبرده بالراحة كده، اول 4 عندي ترو، فانا هحط اول 4 عندي هنا ترو، خلاص. طيب بعد كده الباقي فولس، فعلى حسب قيمة ده هحطها. يعني هنا ترو ترو ترو، هحط هنا ترو ترو ترو. طب الاخيرة فولس، فانا هحط فولس بس. طيب هتلاحظ ايه؟ هلاحظ ان العمودين دول متساويين متكافئين، نفس الحاجات اللي هنا نفسها هي هنا بنفس ترتيبها بنفس كل حاجة، اذا ده معناه ان هما متكافئين. طيب نشوف السؤال اللي بعده. برضو هنا عاوزين نطبق القانون او عايزين نثبت ان دول متكافئين. عندي كم حرف؟ 1 2 3، 3 حروف، اذا انا عندي 8 احتمالات. P Q R، بعدين هكتب هنا، يبقى هنا اول 4 وهنا اخر 4، همشي 2 2 2 2. انا طبعا بشرح بسرعة لان هي نفسها اللي قبلها، والار نفس الكلام لحد هنا كده مفيش جديد. طيب يلا بينا، هعمل ايه؟ يلا نشوف. هنا اول حاجة هحل اللي داخل الاقواس P and Q. حدد العمودين اللي انت هتستخدمهم، مين مع مين؟ P مع Q. اللي داخل القوس هنا P و Q، هعمل لهم ايه؟ هعمل لهم and. يبقى هنا P and Q. الاند هو الدكتور الشرير، الدكتور الشرير. يعني وانت مغمض كده اخر 4 اكيد هيكونوا فولس، او اخر 4 هنا فولس، فلازم دول يكونوا فولس زيهم لان هنا الدكتور الشرير. طيب بعد كده هنا ترو ترو تعطي ترو، هنا ترو ترو تعطي ترو، بعد هنا ترو فولس تعطي فولس، هنا فولس برضو هتعطي فولس. طيب ممتاز. يبقى انا كده الحمد لله خلصت خدت اول درجة عندي. طيب الدرجة التانية تعمل لها and مع الار. and مع الار يعني تاخد العمودين دول كده تعمل لهم and. تمام. فين؟ اهو حطهم هنا. طيب هل لازم احطهم هنا؟ لا، عادي تحطهم في اي مكان. طيب هنا عندي true وtrue تعطي true، false وانا ما كملش اصلا حط false، هنا false وهنا false وهنا false وهنا false وهنا false وهنا، اذا الباقي كله ما تكملش، خلاص. يبقى الباقي كله هيصير false لان انت بتعمل and، مجرد ظهور الفولس بتاعتي false. طيب ممتاز كده انا خلصت كل ده. اروح للطرف الايمن. الطرف الايمن بيقول لك ايه؟ بيقول لك خد الكيو مع الار، الكيو مع الار اعمل لهم and. الكيو مع الار اهي، الكيو مع الار هعمل لهم and. الاند هو الدكتور الشرير. true true تعطي true، true false تعطي false، هنا false وفولس تعطي false وفولس، هنا true وtrue تعطي true، true false تعطي false، هنا الاتنين الاخرانيين false من غير ما تكمل، اذا هنا برضو الاجابة هتصير false. طيب يبقى انا الحمد لله خدت كده 3/4 الدرجة. باقي بس ان انت تعمل لها and مع البي. فين البي؟ اهي البي اهي، هعمل لهم and. الاند هو الدكتور الشرير، وانت مغمض كده اخر 4 اكيد هيصيروا false، او اخر 4 عندي false. ريح دماغك عشان توفر وقت شوية. طيب بعد كده على حسب قيمة هذا العمود هحطها، يعني خد ده كده نسخ حطه هنا. ليه؟ لان انا بعمل and. هنا دول كلهم true،
دول كلهم true، فانا هاخد ده كده احطه هنا. true true تعطي true، هنا ظهر false تعطي false، false تعطي false، false تعطي false. طيب كده انا خلصت الجدول الحمد لله. هتلاحظ ايه؟ هتلاحظ ان العمودين اللي باللون الازرق الاتنين متكافئين متشابهين بالملي، مفيش فرق، يبقى ده معناه ان هم متكافئين. طيب هنا برضو سؤال رقم 5 بيقول لك use truth table to verify the distributive law. استخدم برضو الجدول عشان تحقق هذا القانون ان هما متكافئين. طيب هلاحظ عندي ايه؟ هلاحظ هنا P and Q or R. خلاص يبقى كم احتمال؟ عندي 3 صح؟ او سوري، عندي هنا كم حرف؟ عندي 3 حروف. اذا كم احتمال؟ 8. يبقى اذا هنا عندي 8 احتمالات. الاولانيه طبعا بمشي ازاي؟ معلش هنا دي غلطه مطبعيه. هنا هتصير true، نمسحها كده. هنا هتصير true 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 true، بعدين false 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 false. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هحل اللي داخل الاقواس. خلاص مين اللي داخل القوس هنا؟ Q or الR، Q or الR اهي اول حاجه هحلها. يبقى انا حدد العمود اللي انت هتستخدمه Q or الR. هنا true true تعطي true، true false تعطي true. هنا ظهر واحده true تعطي true، true false هنا تعطي ايه؟ طيب هنا السؤال رقم 5 بيقول لي برضو use truth table to verify the distributive law، وعاوزني اثبت ان ده بيكافئ ده. طيب واحدة قلنا أول حاجة حتى لو أنا مش عارف يعني distributive law، ببدأ أشوف هو عايزني أحل مين مع مين. عاوزني أحل ده أثبت إن هو بيكافئ ده. طيب قلنا أول حاجة بحل لو أنا عندي أقواس. هبدأ يلا بينا نبدأ إن إحنا نحلها Q or الR. بس قبل ما أبدأ أحلها أنا لازم أجهز الجدول صح؟ الجدول هنا أنا عندي كام حرف؟ 1 2 3. إذا أنا عندي P Q R 3 حروف. بعدين ال P هتمشي إزاي؟ true true، بعدين 4 true، بعدين 4 false. هنا ال Q هتصير 2 true 2 false، 2 true 2 false. طيب ال R true false true false true false وهكذا لحد الآخر. طبعا 8 احتمالات. طيب يلا بينا. قلنا أول حاجة حل اللي داخل الأقواس. مين اللي داخل القوس؟ Q or الR، Q or الR. هاخد هذا العمود مع هذا، هنسوي لهم ايه؟ هنسوي لهم or. مين الأور؟ هو الدكتور الطيب. يلا بينا. هنا true true تعطي true، true تعطي true، false و true تعطي true، false و false تعطي false، true و true تعطي true، true false تعطي true، false و true تعطي true. الاتنين false تعطي false. طيب بعد كده هنا انا خلاص خلصت ده. اعمل له and مع ال P عشان اخلص الطرف الايسر كله مره واحده. خلاص هعمل and مع ال P، هاخد هذا العمود مع هذا هسوي لهم and. اخر شيء انت وصلت له هتعمل له and مع ال P. ال P هو ده عمود ال P. طيب ال and هي الدكتور الشرير، مجرد ظهور الفولس بتعطي فولس على طول. طيب هنا true تعطي true اهو P and Q or ال R، يبقى هنا هتعطي true. بعدين هنا true وهنا true هتعطي true. بعدين هنا true وهنا true هتعطي true. بعدين هنا false وهنا هنا true هنا false تعطي false. هنا false من غير ما تكمل. اذا الاجابه كلها false. طيب كده انا خلصت ده. اروح بقى للطرف التاني اللي هو الطرف الايمن. عندي P and Q و P and R. حل اللي داخل الاقواس الاول. يلا بينا نحل اللي داخل الاقواس الاول. P and Q هستخدم هذا العمود. خلاص العمودين دول. طيب يلا بينا نحلهم. هنا هعمل ايه؟ هعمل and true تعطي true تعطي true. هنا true false تعطي false، true false تعطي false. false اصلا الاربعة false، فانت كده وانا مغمض اكتب اخر 4 بيصيروا false. طيب نفس الكلام هنا P and R كده بالراحة. اخر 4 برضو عندي false لان ال P اخرها 4 false. هاخد ال P هسوي لها and مع ال R. طيب يبقى هنا الاولانية ال P عندي true، يبقى انا على حسب قيمة ال R. لو ال R بtrue هتحط هنا true، لو ال R بفولس هحط هنا false، ال R بtrue هحط هنا بtrue، ال R بفولس هحط هنا false. طيب ممتاز خلصت كده. خد بقى القوس الاول مع القوس التاني سوي لهم ايه؟ في النص حطيت لي اور، حطيت لي علامه السبعه اهي الطيبه. طيب يبقى انا دول هسوي لهم اور. تمام. يبقى انا هاخد هذا العمود مع هذا بسوي لهم اور. يلا بينا. الاور هي الطيبه صح؟ طيب يلا بينا. يبقى انا هعمل ايه؟ يلا هنا true تعطي true، نكتبها يلا بينا. هنا true
وبعدين هنا true احط هنا true، بعدين false و true تعطي true، false و false تعطي false، false و false تعطي false. كل اللي ملاحظ ان الجدول هنا كله false وهنا الجدول كله false. خلاص ما نضيعش وقت، فانا احط كله فولسات. هتلاحظ ان هذا العمود مكافئ هذا، ده معناه ان هما الاتنين متكافئين، الاتنين متساويين بالظبط بنفس الشكل ونفس كل حاجة، فاذا هما متكافئين. هنا معانا سؤال رقم 6 بيقول لي برضو use truth table to verify the first دي مورجان law، يعني استخدم truth table علشان نحقق قانون مورجان، احنا مسمينه قانون مورجان. قانون مورجان بيقول لك ايه؟ لما انا بوزع، لما بيكون عندي هنا نفي بوزع وغير، وزع النفي وغير الاشاره اللي في النص. لو عندي and حولها or، ولو or حولها and. طيب يلا بينا. هنا اول حاجه لازم احل اللي داخل الاقواس الاول، ولكن قبل ما تحل داخل الاقواس عندك كام حرف؟ عندي p و q، اذا p و q اهم، يبقى هنا هنمشي 2 وبعدين true false true false، حفظناها خلاص. طيب يلا بينا. هاخد ال p اعملها and مع q، p and q، الاتنين دول هسوي لهم and. الدكتور الشرير اظن حفظنا جدول الاند، هنا تصير true false false، سهله خالص ما فيهاش اي حاجه. خد بقى اللي داخل الاقواس ده انفيه، يعني اخر حاجه انت وصلت لها هذا العمود روح انفيه غيره، خلاص، لان انا عندي علامه نفي اهي بره. طيب يلا بينا. هبدا ان انا انفي الترو تصير false، والفولس يصير true، والفولس يصير true، والفولس يصير true. طيب جميل، يبقى انا كده خلصت الجزء الايسر. هنروح للجزء الايمن. الجزء الايمن عندي ايه؟ عندي نفي بي وعندي نفي كيو وحدهم، صح؟ يبقى انت لازم تحلها. هتاخد البي تنفيها، يعني true true false false، لا تصير false false true true، اهو نفي بي نفيتها. بعدين نفي كيو، كيو اهي لازم انفيها true false true false، هتصير false true false true. بعد كده خد ده مع ده اعمل لهم اور، في النص عندي اعمل اور، صح؟ طيب يبقى انا اخر عمودين وصلت لهم هعمل لهم اور، false false تصير false، false true تصير true، true false تصير true، true true تصير true. هتلاحظ ان العمودين اللي بالازرق اللي هم مطلوبين اصلا ان هم فعلا متكافئين. طيب هنا السؤال عندنا سؤال رقم 7 بيقول لي use دي Morgan's law to find negation. negation يعني نفي of each of the following statement، يعني استخدم قانون مورجان علشان تنفي كل جملة. الجملة الأولانية أول حاجة لو أنت عندك الفعل بنفيه، يعني إيه بنفيه؟ يعني هحط له not، خلاص، والأند بتتحول لأور، والأور هتتحول لأند. طيب كده وضحت. يبقى اول حاجه لما يكون عندي جمله انجليزيه ومطلوب مني ان انا انفيها، هنفي الفعل وبعدين هحول الاند الاور والاور اند. طيب تاني تعال نشوف اول جمله. بيقول لي جين is rich and happy. جين is rich and happy، جين ده غني وسعيد. الجمله الاولانيه ان هو rich، والجمله الثانيه ان هو happy، يبقى دي بي ودي كيو. طيب يبقى هنا بي اند، صح؟ ازاي هنفيها؟ هقول له دلوقتي جان is not rich، يبقى انا هحط له هنا not is احط لها not، وبعدين الاند تحول لاور، كلمه اند احولها لاور، وبعدين هنا احط كلمه not happy، يبقى هو ولا هو غني ولا هو سعيد. كده انا نفيت الجمله. الجمله الثانيه بيقول لي كارلوس will bicycle or run. كارلوس هو يا اما هيركب الدراجه، بيسايكل اللي هو هيركب الدراجه يعني، اور ران يعني هيجري. طيب عايزه فيها الويل احط لها نوت، خلاص. طيب وبعدين الاور هتتحول لاند، وهنا احط برضو كلمه نوت، يبقى كارلوس will not بيسايكل and will not run، يبقى انا كده نفتها. طيب هنا يقول لي May walks or takes the bus. May اللي هي بنت اسمها مي، اسمها اي حاجه، walks يعني بتتمشى او هتاخد باص. طب ازاي هدون الفعل؟ صح، يعني لازم تكون شاطر في الانجليزي. النفيو بيكون بحط كلمه does not او does not او doesn't. طيب يلا بينا ننفيها. بيقول لي ماي اول حاجه احط الفعل وبعدين اكتب كلمه does not، بعدين اكتب كلمه walk، محدش يحط لي اس هنا، walk الاس دي راحت مع الداز، خلاص لازم ترجع للانجليزي مره تانية. and يبقى هنا كلمه الاور اتحولت لاند. doesn't take the bus، محدش يحط لي حرف الاس هنا في كلمه takes، خلاص دي قواعد لغه انجليزيه. طيب هنا سؤال رقم دي بيقول لي ابراهيم is smart، يعني ابراهيم ذكي، and hard working، هو ابراهيم ذكي وكمان بيشتغل بجد. عايزه انفيها،
يبقى هكتب هنا إبراهيم is not، بحط كلمة not. smart، بعدين كلمة and هتتحول لإيه؟ هتتحول ل or، بعدين اخد الفعل تاني احطه هنا is ولكن هنفيه. and is not hard working، ولكن هو مش بيشتغل بجد. ده كده نفي الجملة. هنا برضو سؤال رقم 8 بيقول لي use the Morgan's law to find negation of each of the following statement. نفسها بالظبط، ولكن ايه الفرق بين السؤال اللي هنا والسؤال اللي قبله؟ تعالى كده نلاحظ الجمل. بيقول لي Quam will take a job in industry or go to graduate school. يعني حتى لو انا مش فاهم الجملة قوي، هنا عندي اسم شخص خلاص بيقول لي will take، يبقى انا هلاحظ ان هنا عندي فعل will take يعني هياخد وظيفة خلاص في الصناعة، او يبقى هنا كلمة or اهي go to graduate school، او هيروح مدرسة او هيروح يعني كلية من الكليات اللي هو بيلتحق بيها بعد الثانوي. يعني هو خلص ثانوي، يا اما هيشتغل بالثانوي يا اما هيروح كلية يكمل دراسته فيها. طيب يبقى هنا عندي فعلين مختلفين، يبقى انا هنفي الفعل الاول واروح انفي الفعل التاني. سهلة جدا وبسيطة، وكلمة or هتتحول ل and. طيب يلا بينا نبدأ ان احنا نحل جملة جملة. يبقى هنا Quam will take job or go to graduate school، دي الجملة الأصلية عندي. يبقى هنا Quam will اهي احط بعدها كلمة not. will not take a job، هي مش هتاخد وظيفة، لأ. هنا الأور هتتحول ل and، الأور حولتها ل and. بعدين هنا عندي go، يبقى لازم احط طالما انا هنفي يبقى لازم احط كده will not go to graduate school. طيب يلا بينا الجملة التانية. بولي يوشيكو knows Java and calculus. البنت دي بتعرف لغة الجافا، دي لغة من لغات البرمجة، وكالكلس اللي هي التفاضل. طيب عايزة أنفيها، أنا عندي هنا فعل واحد بس صح؟ طيب يلا ننفي. يبقى هنا يوشيكو عايز أنفي verb knows ده. هنرجع هشرح لكم انجليزي شكلي كده. يبقى هنا فعل اخره اس صح، يبقى نفيه does not، واشيل الاس بعدين احط هنا no. جافا، بعدين الاند هشيلها واحط مكانها or، بعدين احط does not، ارجع الفعل تاني، اكتب الفعل تاني. هتقولي بس الجملة تانية بعد الاند مفيش فعل، بس انت هنا هتنفي، فانا هرجع الفعل مرة تانية، اكتب كده doesn't او does not no calculus، هاخد الفعل ارجعه هنا اكتبه هنا تاني لان انا هنفي هنا مرتين. طيب بعد كده الجملة اللي بعدها جيمس is young and strong. جيمس هو قوي او شاب وصغير وكمان قوي. يبقى جيمس is not young، بعدين كلمة and بتتحول ل or، بعدين هنفي الجملة التانية، هنفي مين؟ strong، يبقى هقول is not strong. طيب يلا بينا. ريتا will move to Oregon أو أي حاجة or Washington. ريتا هتروح أو هتسافر أو هتنتقل لمدينة اسمها أوريجون أو هتروح واشنطن. طيب عايزة نفيها، يبقى هنا ريتا will not move to Oregon and هنا الأور هتتحول ل and will not go move to Washington. خدت الفعل هنا كررته هنا مرة تانية. كده نكون خلصنا الأسئلة.